السلام عليكم، لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كنهضر وانا فرحانة ضاحكة حيت اخيرا لقيت القطة هذيك المسكينة اللي عندها التقيبات في ظهرها وديتها للطبيب. انا عاد دابا دخلت من الطبيب وغادي نخليكم مع la vidéo. فيه شي حوايج كيفرحوا، فيه شي حوايج كيطلعوا الدم. المهم اللهم لك الحمد. المهم اللي مهم هو انه راه الحمد لله الطبيب دار لها الدواء ودار لها les antibiotiques ودار لها الفيتامين لان ناشفة بزاف، ودار لها داك الرشاشه الزرقاء، وقال لي باش نردها ان شاء الله نهار الاثنين والخميس. غنخليكم مع الفيديو. اخيرا وبعد طول انتظار وايام هادي وانا كنقلب على هاد القطة مسكينه. اجي بش غير انا مامي، غير انا، ما تخافيش، هي كتب لها ان شاء الله تمشي للطبيب. عرفتو جاوني الدموع وحق الله، شحال وانا كنقلب عليها، يمكن برات شي شوية على اللي كانت. الحمد لله منين لقيتها، والله الا عرفتي فرحت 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 فرحت. ويا الحبيبة شحال وانا كنقلب عليك تمشي للطبيب. الحبيبة يا الحبيبة، شو كي تدخلتي؟ نمشيو مامي للطبيب. الحبيبة والكبيده ديالي، دابا عندي خصني نشوف كي ندير لها باش نمشي نجيب ال cage. انا جاية عندها مقصده اليوم، صافي خويت لها واحد الساعتين وحق الله العظيم، وجاية كندعي الله، كندير الدعاء في الطريق، كنقول يا ربي نلقاها، يا ربي نلقاها، حيت عجزت انني نلقاها. راه من la fin ديال مارس وانا يا اما كنلقاها حتى 7 العشية ولا 1 النهار، المهم كيكون الوقت غير مناسب، ولا كنلقاها ولا صافي ما كنلقاهاش ملي كنكون باغا نديها للطبيب. شو كي سخونة مسكينه. دابا خصها تبعني لباب الدار. شو قالك باغا تجلس عندي؟ شوف يا السروال جديد، يا السروال جديد، يا السروال جديد. ايه ديري اللي بغيتي، منين لقيتك دابا نديك للطبيب، صافي بارك على السروال. خصني نديها معايا حدا باب الدار، نهز ساكي ونقولها بش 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 باش نمشي بجريه نجيب ال cage ونجي. يلاه اجي بش بش بش، اجي مامي، اجي اجي بش بش بش. اجي انت حامله عاوتاني، خلي نديو هادي للطبيب وعاد نجي نشوف معاك شنو كاين. خلينا نقضيو هاد الغرض هذا. ولد اللي مختفي ومعفر، راه هو هاد النهار ما بانش النهار كامل. يلا زيدي معايا، يلا ها هي تبعاني. دابا عندي غير ديك ال mission impossible ديال نطلع حتى لل troisième ونرجع ونلقاها مازال كاينه. شفتو ال cage دارت له هادي، غنتعذب، راكي ما عندي ما ندير، ما عنديش الزهر كاع في الكاجات. يا ربي نلقاها، يا ربي يا ربي نلقاها. قلبي غادي يسكت. غادي طلعت بجريه وهبطت بجريه. يا حليلي شفتوها فين كتسناني؟ غنوريكم راهي. ولا حبيبي يمشي للطبيب ولا حبيب. اجي مامي، اجي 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 حبيبي، بسم الله. شتي دابا تمت المهمة بنجاح. نحشيو السوارت هنا، ايوا ونمشيو نعيطو على inDrive ولا نشوفو واش كاين الطاكسي في ال station. واحد الولد مسكين لقاني هزات تقول مع هذاك تهرس، ومسكين قال لي نوصلها لك لجهة الطاكسيات. حنا غاديين لعند الطبيب. الحمد لله ها حنايا وصلنا للباب ديال الطبيب. بغيت نصور الباب ديال الطبيب ساعة خارجين واحد الناس، خليهم تيحيدوا. السلام، كنقول السلام لهاديك الكاتبة. حنا كنتسناو الطبيب، قال لك عنده عملية. شوفوا عرفتي شافت كلب وهي تحمي الغوت. حنا مازالين كنتسناو الطبيب. نطلق؟ لا طلق، غادي تصوري بخاطرك صافي. صافي. صافي ها هو ترجع لل cage. حنا غاديين بحالاتنا، تنمشيو نعاود لكم. صافي حنا راجعين بحالاتنا، غنردها للطبيب الاثنين والخميس. ايوا اش غنقول لكم، ها حنايا رجعنا من الطبيب. ها هي الورقة اللي عطاني نردها الاثنين والخميس. والحمد لله بعدا الا لقيتها. ما تديوش على الحليب، راني شريته عاوتاني للقطه الصغيرة حيتاش الحليب الاخر تقبوه القطوط الاخرين وشربوه لها. المهم اش غنقول لكم، هاد القط ولا قطة ولا ما عرفتش فين ما نديها الطبيب، كنجي كنبكي وكيطيب ليا القلب. خرج يا مامي، خرجي خرجي يا مامي، خرجي. اجي اجي خوا، خرجي خرجي صافي، ما بقيتيش في الطبيب. خرجي خرجي. غنحيدها بعدا من هاد الشوك. السلام عليكم، لاباس؟ الحمد لله، بارك الله فيك. وخرجي صافي، ما بقيتي شي في الطبيب، صافي. شفتو ها هو دار ليها les antibiotiques. لا لا ما تلحسيش، لا لا ما تلحسيش الدواء. دار لها les antibiotiques. ايوا والله يقدرني يا ربي، هادشي اللي غادي نقول. المهم خصني نردها ضروري نهار الاثنين. دعيو معايا غير نبقى نلقاها، راكم عارفيني ما عنديش كي غادي ندير نخليها عندي في الدار، والعين قصيرة والعين بصيرة واليد قصيره. اللهم لك الحمد. ولكن ضروري خصها ترجع للطبيب الاثنين والخميس ان شاء الله تلقاها. ايوا صافي، دابا غادي نمشي نعطيها تاكل ان شاء الله باذن الله، وغادي ندخل باش نرتاح. هذا مكان، وان شاء الله المهم حتى نمونطي هذا الفيديو، ما عرفتش فوقاش غنمونطيه زعما ونحطو. المهم القطيطه هي هذه، ودعيو معاها تبرا، راها معذبة مسكينه بزاف، هادشي اللي عطا الله. الحبيبة صافي مشيتي، bye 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 bye. رجعت كتعيط ليا. شنو؟ صافي سيري حتى نجيب لك تاكلي، يلاه سيري راني عييت. شتو اضطريت نمشي نجيب لها الماكلة غير من الحانوت، حيتاش مسكينه تبعاني وما عرفتش عاوتاني واش نعاود نلقاها عاوتاني منين نخرج ولا لا. اجي بش. المهم انا عطيتهم ياكلوا هنايا، صافي نمشي بحالي.